تفضل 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 تفضل. شكر. تفضل حضرتك. نعم. اهلا وسهلا. في حاجة يا فندم؟ لا أبدا، بس أول مرة بشوف حد بيشرب بالشوكة. أصلا يا فندم شربة هوا، ومع ذلك أشرب المعلقة. انك ام ممتازه جدا. انا مش امهم. عظيم. امال دول ايه؟ انا مدرسه ودول ولاد اخويا. اه كده. بابا ما سابليش حاجه، اشتغلت مدرسه بعد ما توفى على طول. الله يرحمه. ولاد اخويا كانوا عايشين مع جدتهم في مصر، وانا بوصلهم لباباهم ومامتهم في بيروت. كويس ان جدتهم ما بعتتهمش في البوسطه. ما كنتش هتعرف بصاحبه اجمل صوت سمعته في حياتي. صحيح صوتي جميل. يقنن. انت ثروه ما تتقدرش بتمن. انا صوتك. ياه، مش الدرجات دي. صدقيني انا افهم في الاصوات والمزيكا. عارفه انت لو سبتلي نفسك ممكن اعمل معاك اللي عمله بليغ حمدي مع عفاف. ها؟ راضي؟ راضي وابقى مطربه مشهوره. وانا على حلك. انا عندي مجموعه الحان تهبل، بس ما كنتش لاقي الصوت اللي يغنيها، والحمد لله اديني لقيته. اسمعي دي السيمفونيه الناقصه. علي بعده. اسمعي. كتر الصوص وحياتك، أصلا أحب السأساء.
عظمة وقفت في زوري. الحلو. لا معلش مش حاضر، اصل بطني اتنفخت. الله هايل، برافو. متشكر قوي. قول لي بقى الكلام. كلام ايه؟ كلام الغنوة اللي هغنيها. الكلام حقيقة هو في مخي بس مش فاكره دلوقتي. لكن اطمني على ما نوصل بيروت هكون افتكرته ضروري. ايه ده؟ انت جايب لي قهوه ساده؟ تحب نعملها لك بسكر؟ لا معلش، مره ثانيه بقى. هتمشي؟ اصل انا متعود انام بعد الغدا، خصوصا لما تكون اكله دسمه زي اللي اكلتها دي. هنشوفك بالليل؟ بس ما تعشاش. عندك مانع؟ ده انا يحصل لي مزيد الشرف يا فندم. اتفضل. لا والله العفو، مش ممكن. اتفضل انت الاول. متشكرين جدا يا اسماء والامير. العفو ممدوح بيه. اتفضلي. لا اتفضل انت الاول. فين انت؟ مش قلت انك نازل في الكابينه اللي جنبي؟ انا اصلا انا هتمشى شويه على ظهر المركب عشان احب اهضم شويه بعد الغدا. الله، انت مش قلت انك بتنام بعد الغدا؟ انا قلت كده؟ فعلا فعلا. طب اتفضل. لا اتفضل انت الاول. لا اتفضل انت الاول. سلام. السن. سلام. الحاولة يكون سرق حاجة من الكابينة.